اهلا وسهلا ومرحبا بالجميع. كيف وعدتكم جبت لكم الوصفة البنات اللي بغاو يحيدوا الكريشه وعندهم الوزن الزائد، لان هذه الوصفة كتحيد الكرش وكتسد الشهيه، يعني ما كتبقاوش تاكلوا بزاف، وكذلك كتحيد لنا الكوليسترول الضار بمكون بسيط. خليكم معايا. لهاد المسحوق اللي كنديروا منه هاد المشروب كنحتاجو العظم ديال l'avocat، النواة ديال الافوكادو، يعني كتاخذوه كتقشروه كتقطعوه مربعات صغيرة، كديروه في طاوه ديال الفرن، كديروه في تسخنوا الفران، كطفيوه وكتخليوه فيه حتى كيبرد. من بعد كيتبدل اللون ديالو، كيولي اللون ديالو على هذا الشكل، كتجف كتنشف. هانتوما شوفوا معايا الشكل كيفاش كيولي. كديروها في الكاس ديال الطحان، الكاس فاش كطحنوا العطريه كطحنوها كتحصلوا على مسحوق هذا الشكل ديالو. صافي كديروها في قرعه ديال الزاج وكتحتفظوا بها، كتبقى عندكم. كتاخذوا كاس او فنجان فاش كتشربوا الشاي كديروا معلقه صغيرة تكون عامرة، كتكبوا عليها الماء غليان، كتخليوها حتى كتبرد. عادة اللي بغاها حلوة هي هكا راه كتجي زوينة، المذاق ديالها زوين بحال الكاليبتوس. الناس اللي كيبغيو الحلاوة كتحليوها بالعسل، ما كديروش السكر، لان الغرض ديالنا هنا هو نفقدوا الوزن ونحيدوا الكرش. كذلك تقدروا هذا المسحوق ديروه في السلطات وفي الشربات، كيجي زوين. هاد الشراب كتشربوه مرة في النهار قبل ما تنعسوا. وبالنسبة للبنات اللي بغاو يطيحوا الوزن بزاف كتشربوه نص ساعة قبل الاكل. خليتكم على خير والى اللقاء في فيديو قادم. مع السلامة.